السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محمد من قناة بيت العيلة. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض الفشة سهلة جدا، طعمها حلو وحرشة وطريقتها مفيش اسهل من كده. هنجيب الاول الحاجة مية عادية خالص في حلة وهنحطها فيها لحد ما تنزل كل الحاجات اللي فيها، تمام. وهنطلعها ونكب الميه ونغسل الحله كويس ونملاها ميه نظيفه من اول وجديد. خلاص كده، لحد كده الخطوه سهله جدا وما فيهاش اي حاجه. دي طماطميه متقطعه وبصلايه متقطعه وجزريه متقطعه ورقتين لورا وحبيتين هيل او هو حبهان، تمام، وشويه فلفل اسمر. خلاص كده، كل ده في المية علشان خاطر تبقى ريحتها حلوة، وطبعا بتغير فيها خالص خالص، وكل الحاجات دي بتديها ريحة جميلة جدا، تمام، لحد ما تستوي معاكي وتحطي فيها الشوكة كده وتمام التمام. هنطلعها بقى نقطعها. انا هقطعها وهي سخنة كده بشوكة وسكينة، تمام. هنقطعها قطع طويلة كده او قطع رفيعة على قد ما اقدر. خلاص، بالشكل ده لحد ما اخلص الكمية اللي عندي، تمام. شايفين؟ سلسة جميلة وسهلة خالص ونضيفة جدا، ريحتها بقى تحفة تحفة بعد اللي انا عملته فيها. خلاص، طبعا المية اللي انا حطاها فيها دي برضو بتتكب، انا مش بستخدمها، بس طبعا مية نضيفة مش زي المية الاولانية. حتة سمنة بقى بلدي او زبدة او زيت اللي انت عايزاه. خلاص، هنحط سمنة كده بالشكل ده، وهنحط بقى تومة، بصل، فلفل الوان، خلاص بالشكل ده، فلفل حار للي حابب، تمام كده. وهنديله تشويحة خفيفة خالص، حاجة كده يا دوب بس تقليبة. انا مش بحب الحاجات دي تفقد يعني تنشف او كده، لا. هوسع عليها كده في النص وهنزل بقى الفشة بالشكل ده. خلاص، وهنديها بقى، هي تعتبر مستوية، بس ايه طبعا الحاجات دي كلها هتدخل في بعضها. خلاص، وهتقعد على النار ما فيش يعني 10 دقايق ربع ساعة عبال ما كلها تتجانس مع بعضها. حط بقى فلفل اسمر، حط شوية كزبرة ناشفة، تمام. طريقتها سهلة خالص، ما فيهاش اي حاجة. يعتبر احنا سلقناها سليق عادي، وبعد كده قطعناها وشوحناها في حتة سمنة مع فلفل مع بصل مع توم، تمام، مع شطة حار اللي عايز حسب الرغبة، شوية كاري، شوية فلفل اسمر، شوية كزبرة ناشفة، شوية ملح، شوية سكر صغيرين. طبعا اللحوم عامة معلقة السكر دي بتبقى حلوة قوي معاها اهو. وتظبطي الملح بتاعك وتشوحيها على النار لحد ما تدخل في بعضها كده كأنها كبدة، كأني بشوح كبدة على النار. خلاص، وكله هيتقلب في بعضه، تبقى كل حاجة كده محتفظة بقيمتها، ما نحرقش البصلة، لا، تبقى كل حاجة كده متبلة، تيجي تاكلي تحس بطعم الحاجة، تمام كده. وخلصت معايا هي، وهقدمها بالشكل ده. بتتاكل مع عيش، مع مكرونة، مع رز، بتتاكل مع حاجات كتير، حرشة قوي، تفتح النفس، طعمها حلو وجميلة جدا، طريقتها سهلة وما خدتش وقت مننا خالص خالص خالص. لو عجبكم الفيديو سبسكرايب للقناة ولايك وشير وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. واي ملاحظة او تعليق تحت الفيديو اكتبوهولي، وان شاء الله انتظرونا في حلقة جديدة ووصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.